السلام عليكم. مرحبا بكم في فيديو جديد concernant la programmation orientée objet. دونك في هاد لا فيديو ان شاء الله نبداو على بركة الله في واحد الريكابيتولاتيف على داكشي اللي ديجا شفنا. دونك كيف ما ديجا قلنا كيما شرحنا في لي فيديو اللي دازو. دونك قلنا كاين دو مود réel et mode informatique. Mode réel et mode informatique. Mode réel قلنا بحال الإيمان بحال لي زوبجي إيمان بحال لي زوبجي نون إيمان، وقلنا إلا كنتي يعني ما عندكش مشكل فيهم، او بيان كتقول ان هذاك الاوبجي ايمان هو بحال داك الاوبجي نون ايمان، الاخر عنده اي دي، الاخر عنده اي دي، الاخر عنده نون، الاخر عنده نون، الاخر عنده مثلا البوا، الاخر عنده البوا اكسيتيرا، الاخر عنده دي ميثود تا الاخر عنده دي ميثود. دونك هنا ما كتبقاش تلقى مشكل يعني في لوبجي واش ايمان ولا ماشي ايمان. هنا ما كتبقاش تقول هذا واش ايما ولا هذا راه ماشي ايما، كلشي بحال. دونك في لو مود ريال كيف ما قلت هنا خديت هذا ليكزومبل بوس. هذا البوس هذا فيه مثلا عنده الايدونتيفيو مثلا 900 بروبريتي، مثلا عندنا هذا لو نون، لو نون ديالو مثلا داك البوس لو نون ديالو لاج ديالو مثلا 3 سنين، بوا ديالو هاد لاطاي هاد البوا هذا، لادريس ديالو، ليطا ديالو مثلا واحد لا كولور كانت مثلا في لو روج، لا كولور مثلا في الروج، يعني ليطا ديالو كان في واحد لا كولور، داز واحد لا بيريود مثلا، هو داز واحد الوقت ولا كولور واحد اخر يعني تبدل. نقدر مثلا نبدلو، انا نقدر نعاود ليه الصباغه، نقدر مع الجو مع المناخ مع هادي كيتبدل الكولور اكسيتيرا. هنا كاين دي كومبورطمون مثلا في داك بالنسبه للوبجي بوس، يعني شنو كيدير لينا، يعني هنا بقينا كنحددوا ان لي كومبورطمون هما دوك لي ميثود او بيان هما دوك لي فونكسيون. هادشي دابا كامل كنهضروا في المود ريال. بالنسبه للوبجي دو تيب شوفور، هنا كاين ايدونتيفيو بيان نيميرو ديالو وبيان اي دي ديالو وبيان اي دي ديالو كما كنقولوا، هي مثلا واحد لا فالور وبيان واحد القيمه. هنا لي بروبريتي مثلا لي بروبريتي نون، لو نون ديالو مثلا اكس، لاج ديالو 33 زون، البوا ديالو، لادريس، ليطا ديالو مثلا، كومبورطمون شنو كيدير مع داك الشوفور اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هنا ايمان اي نون ايمان، bus, chauffeur, pilote, etc. N'importe quel type d'objet, on peut avoir un objet non humain qui peut communiquer avec un autre objet humain. La communication entre les objets. هنا مثلا في la partie informatique ou bien mode informatique، يعني كندوز في la partie راه دزت من la partie نظرية ل la partie تطبيقي كما كنقولوا، la partie machine ou bien partie informatique. في المود في لا بارتي ماشين او بيان بارتي انفورماتيك فيها دو بارتي، مود دو كرياسيون اي مود ديكزيكيسيون. دونك المود دو كرياسيون او بيان دو كرياسيون، هنا كنكون مازال تنكريو او بيان اون تران دي كريي او بيان دو كريي لي كلاس qu'on va utiliser avec le temps ou bien qu'on va utiliser dans notre programme. مثلا هنا عندنا كلاس شوفور، كلاس بوس، كلاس pilote, classe étudiant, classe professeur, classe table, classe machine, classe n'importe quelle classe. هذه كنكونوا مازالين en train de créer ou bien de créer ou bien de déclarer ou bien de définir les classes qu'on va utiliser. Mais après ملي كندوزو la partie d'exécution كنكرييو هادوك لي زوبجي، بحال مثلا عندنا هنايا اوبجي دو تيب شوفور مثلا سميتو كمال، لاج ديالو 34 2010. هادو سون دي بروبريتي. هنا لو تيب ديالو شوفور، هنا لا سون دي ميثود
هنا اوبجي دو تيب بوس لو نون ديالو ا لاي دي لا تاي سايز اكسيتيرا اكسيتيرا. وهنا عنده واحد لا ميثود سميتها ديماغي. دونك هاد لوبجي هاد لي ميثود اللي هي كوندوير و ديماغي on peut avoir la communication entre des objets دابا نشوفهم بطبيعة الحال. دونك في هاد لابارتي نشوفو واش مازال ما يتقال. دونك هادي عبارة عن على ريكابيتولاتيف على داكشي اللي كنا شفناه من قبل. ندوزو للسلايد سويفون. دونك ملي كنهضروا على لوريونتي اوبجي كنهضروا على بليزيور كونسيبت. دونك شفنا لو كونسيبت ديال كلاس و اوبجي، شفنا لا ديفيرونس اونتر كلاس اي اوبجي. وهنا غادي نشوفوا لو كونسيبت ديال لونكابسيلاسيون، و ابري نشوفوا لي ريتاج، غنشوفوا لي ميثود اي اتريبي ديال لي كلاس، غنشوفوا لو بوليمورفيزم، غنشوفوا لي زانترفاس، غنشوفوا ترايكات، غنشوفوا لي زراي ليست او بيان لي تيب دو كوليكسيون اللي كاينين اكسيتيرا. دونك هنا ما غاديش نهضروا على كلشي في هاد لا فيديو، حيت الا بغيت نهضروا في هاد لا فيديو على هادشي كامل خصنا واحد 4 السوايع، ما غاديش نساليو داكشي. غادي نهضروا على لي ريتاج بطبيعه الحال نسيجو، هو ضروري لي ريتاج ما خصناش نساوه، ولكن غير ملي كنت كما كنقولوا كنسرد كنقول لك لي تيرم ويا لي كونسيبت اللي خصني نقولهم نسيجو. دونك غنشوفوا لي كلاس دابستراكسيون، غنشوفوا بزاف ديال الحوايج. دونك نكملوا وبيان نوقفوا عند هنايا، باش ما يجيش لا فيديو طويل، ونشوفوا لا فيديو الجاي اللي غنشوفوا فيه لونكابسيلاسيون. شنو هي لونكابسيلاسيون؟ السلام عليكم ورحمه الله.